انتوا متخيلين يا جماعه تليفون في الفئه السعريه دي قصاد الامكانيات اللي موجوده فيه؟ سامسونج بتضرب المنافسين بتوعها في السوق بالتليفون دوت بسبب الفئه السعريه بتاعته وبسبب امكانياته الجميله اللي مقابل القيمه السعريه الرائعه اللي نازل بيها التليفون ده. ابقوا معنا لاستعراض التليفون الرائع اللي نازل من سامسونج جالاكسي اف 13، وتابعوا الحلقه حتى نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون دوت. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. رغم ان التليفون اللي بنستعرضه النهارده مع بعضينا هو شبيه جامد جدا للتليفون ام 13، ولكن يبقى شيء واحد منزلاه سامسونج او بتتباهى بيه او هتضرب بيه منافسيه في السوق، الا وهو الفئه السعريه للتليفون دوت اللي هنقولها في اخر الحلقه. ولا اخفى عليكم فعلا ان امكانيات التليفون ديت رائعه جدا مقابل القيمه السعريه اللي نازل بيها. والناس المستهلكين اللي هيستخدموا التليفون ده فعلا هيحسوا بيه براحه، وهيحسوا فعلا ان هم دفعوا فلوس في تليفون قدروا يجيبوه النهارده بالقيمه السعريه او بالسعر اللي احنا هنسمع بيه في اخر الحلقه ديت. خليكم معانا وتابعوا معانا الحلقه لغايه اخرها عشان نستعرض التليفون بمميزاته وعيوبه ومواصفاته، ونعرف في اخر الحلقه كمان السعر او سعر التليفون دوت اللي هينزل بيه ان شاء الله باذن الله في مصر. مش هنسى اوصيكم زي كل مره في الحلقه، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهرد عليكم على طول. برضو الصندوق الوصف اللي اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا لمعدات عاملة عليها اوفرز بمناسبة العيد العاشر لانشائها. خشوا خدوا فكرة واشتروا دعما للقناة. يلا مع بعضينا نستعرض التليفون اللي معانا، سامسونج جالاكسي اف 13 الجديد. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 22/6/2022 واتطرح للبيع بالفعل خارجيا بتاريخ 29/6/2022. ابعاد التليفون دوت 165.4 في 76.9 في 9.3 ملم. وزن التليفون 207 جرام، يعتبر وزن تقيل شويه. بالنسبه لطبقه الحمايه الاماميه هيبقى من نوع الجوريلا جلاس 5 مع طبقه زجاجيه. اما بالنسبه للفريم والظهر هيبقى من نوع البلاستيك الرائع اللي نازله بيه للتليفون. والتليفون فعلا تقفيله، او زي ما الناس كلها بتقول، او زي ما المراجعين بيقول، تقفيله رائع جدا في الفئه السعريه دي. تليفون مجهز ان هو يتحط له شريحتين اتصال. شاشه التليفون من نوع البي ال اس ال سي دي بتردد 90 هرتز. ومساحه الشاشه بتوصل ل 6.6 انش، قوه استحواذ 82.5%. ريزولوشن الشاشه 1080 في 2408 بقوه 400 بي بي اي او بيكسل بير انش. طبقه الحمايه الاماميه هتبقى كورنينج جوريلا جلاس. السيستم اللي نازل بيه التليفون ده هيبقى اندرويد 12 واجهه 1 يو اي كور 4.1. اما بالنسبه للبروسيسور فهيبقى اكزونس 850. المعتمديه بتاعته 8 نانومتر. وزي ما احنا عارفين ان البروسيسور ده هيبقى اوكتا كور. الاربع انويه الرئيسيه هتبقى بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55، والاربع انويه الموفره برضو هم هيبقوا بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55. ولا اخفى عليكم برضو ان التليفون دوت رغم ان الناس ما شكرتش في حته الالعاب بتاعته، ولكن انا شفت له تجربه على اليوتيوب لشخص استخدمه في لعبه البابجي ولعب بيه بس باقل تردد للشاشه. فيعتبر التليفون ده تقدر تلعب عليه العاب ولكن بتردد اقل شويه. بالنسبه للجي بي يو او وحده الرئيسيات هيبقى مالي جي 52. التليفون بيركب له كروت ميموري لغايه 512 جيجا بايت، وهينزل بنوعين من الذاكره 64 جيجا بايت و128 جيجا بايت. نوع الذاكره هيبقى من يو اف اس 2.2. اما بالنسبه للرامات فهي الرامات ثابته في الفئتين وهتنزل 4 جيجا بايت رام.
التليفون دوت الناس كلها شكرت في الكاميرات بتاعته، فعلا الكاميرات بتاعته دقيقة وجميلة ورائعة، اي نعم هي متوسطة، ولكن بالنسبة للسعر بتاعه فهي تعتبر جميلة جدا قصاد الموبايلات اللي نازلة في نفس سعر التليفون دوت. التليفون ده مجهز بثلاث كاميرات، الكاميرا الرئيسية 50 ميجا بكسل، فتحة عدسة 1.8 ودي عريضة مدعمة بي دي اف والاو اي اس. اما بالنسبه للكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه فهي 5 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2، والكاميرا الدبث او العزل هتبقى بقوه 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. التليفون ده بيدعمه ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير بانوراما والاتش دي ار. بالنسبه لتصوير طبعا الفيديو فبيدعم لغايه تصوير فيديو ببكسل 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي فهي هتبقى في المنتصف في الاعلى بقوه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2 ودي عريضه، وبتدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. اما بالنسبه لتصوير الفيديو فبتدعم لغايه 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر بتاعه هيبقى استيريو من الاسفل، وبيدعمه بتركيب جاك 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه، اما البلوتوث بفيرجن 5.0، الجي بي اس طبعا موجود، والان اف سي موجود، والراديو موجود الاي اف ام راديو، والتسجيل كمان من الراديو موجود قوي منه. اليو اس بي هيبقى من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسور، البصمه هتبقى جانبيه في الشاشه وموجود في بقيه السنسورز اللي موجوده في بقيه التليفونات. البطاريه 6000 ملي امبير، يعني التليفون ده هيقعد معاك بالشحن او بالهارد وورك بتاعه هيفضل 3 ايام مقفولين عشان تشحن التليفون ده باقصى او ماكسيمم هيبقى يومين ونص تقريبا. بالنسبه للشحن السريع هيبقى الفاست شارجنج 15 واط. التليفون ده نازل منه 3 الوان، اللي هو اللون البلو، واللون اللي مايل البرتقاني اللي احنا بنسميه شكل شروق الشمس، والجرين او الاخضر الغامق او الزيتي. التليفون ده نازل بسعر، وهنسمع بقى السعر دلوقتي، 150 يورو، يعني تقريبا بالمصري 3100 جنيه. ده يا جماعه قبل الجمارك وقبل الضرايب، يعني بالجمارك والضرايب تقريبا مش هيعدي ال 4000 جنيه. فئه سعريه قليله قصاد الامكانيات اللي احنا سمعناها كلها بالكامل عن التليفون دوت. يعني ده اقل من الفئه المتوسطه كمان هتقدر ان هي تمسك التليفون او تقدر تشتريه. وانا بصراحه ارشح او كريكومنديشن او نصيحه لشركه سامسونج ان تعمل له دعايه خرافيه في مصر، لانه فعلا التليفون ده هيتباع هوا داخل الاراضي المصريه من ساعه طرحه ان شاء الله باذن الله في مصر. وصلنا لغايه اخر الحلقه، ويا رب اكون افدتكم بالمعلومات البسيطه اللي نزلتها اللي تخليكم تقدروا تقرروا اذا كنتوا عايزين تشتروا التليفون ده ولا لا. مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهرد عليكم على طول. شكرا جدا لحسن استماعكم. السلام عليكم.